السلام عليكم ورحمة الله. بعض الناس كيسولو كيقول لك علاش ما تقول لنا اش كتعطي الفصه ديالك، لان شفنا دابا شهر 12 هادي والحال بارد وغاديه ما شاء الله، ما واش كتعطيها شي مونيترات ولا لا. اللي غادي نقول وهو بالنسبة للمونيترات، لا ما عمرني عطيتها لا 46 ولا 33 ولا داك الكيماويات كلشي اللي كيقولوا سميتو، ما عمرني عطيتها الحمد لله، ما عمرني درت لها شي مادة من هاد المواد اللي كترج بين الاخوة على حساب الفصه. اللي كاين وهو ان امازير كاين الغبار، يعني الارض كتبغي الغبار شوية والحرت، يعني خصك تكون تحرت ليها مزيان ودير لها شوية ديال الغبار، ماشي شوية، المهم نيت الغبار صافي، وتزرع والماء. هذا اللي كاين. كاين واحد ال produit كنديروه دائما، كنبغي نحطو سميتو للناس باش يشوفوا. انا كنت ما متاكدش، يعني مازال ما متاكدش منه، وثانيا ما واش كاين يعني بكثرة، يعني الا بغاة شي واحد ولا شي حاجة غادي تصدق، لان الناس غيشوفوه غيطلبوه منك وانت ما متاكدش منه 100%. ودابا الحمد لله ملي تاكدنا وعرفنا المصدر ديالو وعرفنا الناس ديالها، يعني موجود، ما فيه لا كيماوي لا والو، produit طبيعي. راه غادي نحط المعلومات ديالو في الاول ديال التعليق. مزيان بالنسبة للفصه وبالنسبة للخضره كاملة، بالنسبة للاشجار، الزيتون، الحامض، النخل، يعني مزيان هو. وكيتبان النتيجة ديالو على 3 ايام، 3 ايام 4 ايام كتبان لك النتيجة ديالو، بحال سوا الصيف سوا البرد. المهم كاين اللي كيترش وكاين اللي كي كندفعوه مع الماء، كيمشي مع الماء يعني تسقي، وبجوجهم مزيانين. هادشي اللي كاين. بالنسبة للمونيترات لا ما كنديرهمش، لا بالنسبة للمونيترات ما كندير حتى ال NPK ما عمرني درتو ليها الحمد لله، وخدامه بخير. هانتوما كيما كتشوفوا الخدمة تبارك الله اللهم بارك. وزعما راه حنا وقت البرد، يعني خصها توقف، وهو الحمد لله غادية واحد يومين ان شاء الله تحصد ولا 3 ايام نحصدوها. وهذا والسلام، والله يوفق الجميع ان شاء الله رب العالمين.